How we do now? Thank you very much, everyone. Thank you. Can you hear me? Yes. شكرا لكم كلكم. كل الناس سامعيني؟ Yes, we can hear you. Thank you very much. I'm going to try now to share my screen with you. Okay? أنا هبدأ دلوقتي أشارك الشاشة بتاعتي معاكم، تمام؟ Can you see it now? شايفين؟ Yes, we can see it. Thank you very much. So, my name is Wiliam Amzalaق, and I'm the Director of Product Science for Jeunesse for at least 10 years now. أنا اسمي الدكتور ويليام امزالاق، وأنا المدير بتاع علم المنتجات في شركة جيناس بقالي النهاردة معاهم 10 سنين. Before starting my speech, I want to send you a very, very serious message. قبل ما أبدأ كلامي النهاردة معاكم عايز أقول لكم على رسالة مهمة جدا جدا جدا. You know, for the first time in the history, the whole world has only one common enemy, the virus. لأول مرة في تاريخ العالم كله النهاردة مجتمع على عدو واحد هو الفيروس. Alliances are changing. Countries which usually do not talk to each other start to communicate. العالم يا جماعة النهاردة ابتدى يتغير. الدول اللي ما كانتش بتتكلم مع بعض وكانت قطع علاقاتها مع بعض ابتدوا دلوقتي يتواصلوا مع بعض. There is one thing that I am sure. Life will be different after the crisis. في حاجة واحدة أنا متأكد منها جدا إن الحياة هتبقى مختلفة تماما بعد موضوع الفيروس ده. For the moment, however, we are in the middle of the tsunami. Our friend from USA will be very badly hit. احنا دلوقتي في الوقت الحالي النهارده اصدقائنا في امريكا عندهم مشكله كبيره اللي هي اعصار التسونامي. Italy and Spain are suffering, and in France we are facing the big wave. ايطاليا واسبانيا عندهم النهارده مشاكل وبيعانوا كتير جدا، وفي فرنسا برضو عندنا مشاكل كبيره قوي. As a doctor and as a human being, I ask all Jeunesse distributor, I am begging you to take it very seriously. كطبيب وقبل ما اكون طبيب ككائن حي وبني ادم انا بطلب من كل موزعين جيناس انه ياخدوا الموضوع ده على محمل الجد. This is a life-threatening virus, even for young people. So stay home. Stay home, please. Thank you. الفيروس ده يا جماعه فيروس بيهدد حياه البني ادمين يا جماعه، مش هزار، ده فيروس خطير جدا، فحتى الناس الصغيره بيهدد حياتهم، فلو سمحتوا انا بتوسل اليكم اقعدوا في البيت. Thank you very much. So now we are going to talk about longevity, which is a radical new science. هنتكلم دلوقتي عن علم اسمه علم اللونجيفيتي او علم الشباب الدائم، وده علم جديد النهارده الناس بتتكلم فيه. Do you know that probably one of your children, you are here 2,000 people, one or many of your children may live until the age of 42. انتوا عارفين يا جماعه ان ممكن يكون حد من اطفالك، من الناس النهارده احنا عندنا اكتر من 2000 شخص موجود معايا دلوقتي، يمكن واحد من اطفالكم هيعيش لغايه لما يوصل لعمر 142 سنه. And this is why I thought that we put our target, Jeunesse can put the target of longevity of 142 years. وعشان كده من هنا جيناس جالها فكره ان هي تحط تارجت او هدف ان الناس ازاي تفضل عايشه حياه صحيه ربنا يبارك في عمرهم لغايه ما يوصلوا ل 142 سنه. Now, in order to understand how we can reach that, I need just to explain you very quickly some basic science, but don't worry, just very basic. طيب علشان تعرف ازاي ممكن توصل لعمر 142 سنة ان شاء الله هبشارك معاكم كده شوية علم بسيط، وما تقلقوش هو بسيط جدا مش هنخش في كلاكيع. Until recently, we thought that aging was the result of accumulating birthday. من سنين كنا متوقعين ان فكرة تقدم العمر هي فكرة سنين بتعدي وخلاص. This is not true. Aging is in our cells, in our nucleus, in our DNA. الموضوع يا جماعة بسبب تقدم العمر في الخلايا بتاعتنا والدي ان ايه اللي هو عامل الوراثة بتاعنا.
Unfortunately, our DNA is damaged every day, not 1 time or 2 times or 3 times, but 500,000 times a day. ولكن لسوء الحظ ان الدي ان اي اللي هو عامل الوراثه بتاع الخلايا بيحصل عليه تغيرات بتدمره مش بس مره ولا مرتين ولا 3 مرات، دي الاف وملايين المرات. It can be damaged by outside, by the environment, but many things in the environment that you can list here. عن طريق حاجات كتيرة جدا في المجتمع والحياة اللي احنا بنعيشها، زي ما انتم شايفين في الليستة اللي قدامكم عندنا حاجات كتيرة جدا في المجتمع بتأثر علينا خارجيا. But it can also be damaged by inside. And the first things which is damaged with is oxidation. ولكن بعيدا عن التغيير والدمار اللي بيحصل من بره من التلوث والكلام ده كله، برضه في دمار بيحصل من جوه، وهي حاجة مهمة جدا اسمها عملية الاكسدة. And the second things which DNA is damaged is about inflammation or too much inflammation. Not inflammation because it's very important, but too much inflammation. وحاجه مهمه جدا ان تدمير الدي ان اي بيبقى في صوره التهاب، مش التهاب بسيط، لا التهاب جامد جدا بيحصل لعامل الوراثه او الدي ان اي. And DNA can also be damaged by sugar. Too much sugar, we call it glycation, can trap your proteins and then reduce the activity of your protein, which are very essential. برضه من الحاجات اللي بتدمر الجسم من الداخل ان انت تاكل سكريات كتير، ودي عمليه بنسميها عمليه الجلايكيشن، ان لما انت تاكل سكر كتير بيوقف عمليه النهارده وصول البروتين للخلايا بتاعه الجسم بتاعك، وده بيبوظ وبيدمر الجسم بتاعك لان الخلايا ما بيوصلهاش احتياجها من البروتين. But there is also a second reason to age, which is what we call telomere shortening, this yellow cap that you can see on the chromosome and the DNA. ولكن في برضه حاجه مهمه جدا من اسباب تدمير الدي ان اي، هي فكره ان الحاجه الصفراء اللي في اخر عامل الوراثه يا جماعه اسمها التلومير بتبدا تصغر مع الزمن وتقدم العمر. Now what happens is at each division, and cells divide all the time, at each division the telomere shorten and shorten and shorten. اللي بيحصل ان مع كل عمليه انقسام خليه بتحصل على مدار العمر، بيحصل ان التلومير بتاع عامل الوراثه بتاع الدي ان اي وهو حاجه معينه متكرره في الجسم بتبدا تصغر كل شويه مع عمليه انقسام في انقسام في انقسام. That's no problem. The telomere can shorten, no problem. But until 50 to 70 division, then there is no more cap, no more telomere, and that is a big problem. تمام. الفكره كلها يا جماعه مش مشكله ان التلومير يصغر، يعني عادي ان التلومير يصغر يا جماعه، ايه المشكله؟ ولكن المشكله ان ما يقعد يصغر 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 هيخلص خالص، فمش هيبقى فيه تلومير خالص بعد كده. Now at this moment the cells cannot survive anymore and the cells will suicide, and we call them cellular senescence. The problem is that give molecule very aggressive to the surrounding. وبعد ما هيحصل الكلام ده هيحصل ان الخليه يا جماعه هتموت او بمعنى الحرفي هتنتحر، بنسميها السيلولر سينثيسيس او انتحار الخليه. وساعتها لما الخليه بتنتحر او بتموت، لما التلومير بيصغر فيها وينتهي، بتطلع كميه سموم في الجسم بعد كده. So the point is that we can quantify today the number of healthy cells that we have in the body compared to the senescent cells that we have in the body. مهم جدا يا جماعه انك تبقى فاهم ان العلم النهارده وصل ان هو ممكن يقول لك انت عندك كام خليه صحيه موجوده في جسمك وكام خليه انتحرت او ماتت برضه موجوده في جسمك. And if we have more than 50% of all cells of senescent cells, problems start, chronic disease, aging and so on. ولو لقينا ان النسبه ان اكتر من 50% عدت الخلايا الميته او الخلايا المسنه في جسمك، ده معناه ان هتحصل مشاكل كتيره بقى في الجسم. لما تبقى 50% من الخلايا المنتحره، ساعتها هتلاقي امراض مزمنه، ساعتها هتلاقي في عمليه التقدم بتاع العمر نفسها بتحصل. And there is a third reason to age is about stem cells. I'm sure you have heard about stem cells. والسبب الثالث برضو لتقدم العمر حاجه انتوا اكيد انا متاكد سمعتوا عنها، هي حاجه اسمها الستام سيلز او الخلايا الجذعيه. You know, stem cells are magic cells that we have everywhere in our body, which, they are virgin cells. It means that
If we need some cardiac cells, they will become a cardiac cells. If we need a nerve cell, they will become, and this is very important. Okay. الخلايا الجذعيه يا جماعه خلايا موجوده في جسمنا بالكامل، واحنا بنسميها الخلايا البكر، يعني خلايا ممكن تتحول لاي خليه. يعني لو احنا احتاجنا خلايا جديده للقلب بتبدا الخلايا الجذعيه تعمل خلايا جديده للقلب، احتاجنا خلايا عصبيه جديده تعمل خلايا عصبيه، احتاجنا كبد جديد وهكذا. Now, the problem is those cells are human cells, which means that they have telomeres and they have DNA, and they can die because of that. And then the pool of our stem cells will be reduced. المشكله يا جماعه ان الخلايا الجذعيه دي برضو خلايا زي الخلايا الموجوده في جسمنا، ليها عامل وراثه وليها دي ان ايه، والدي ان ايه اخره برضو عليه التلومير. وبيحصل ايه؟ بيحصل ان التلومير بيبدا يصغر، وبيحصل ان الخلايا دي برضو بتبدا تموت. ولما الخلايا دي تموت، لما التلومير بتاعها بيخلص، بيقل عدد مخزون الخلايا الجذعيه في جسمنا، وده بيعمل مشكله كبيره. So to make a long story short, we have 3 reasons to age: DNA damage, telomere shortening, and stem cells pool which is shrinking. طيب عشان نلخص كل اللي احنا اتكلمنا فيه دلوقتي، احنا عندنا 3 اسباب لتقدم العمر. رقم 1 هو التدمير اللي بيحصل ليه عامل الوراثه او الدي ان اي. رقم 2 هو ان التلومير اللي على الدي ان اي بيبدا يصغر. رقم 3 ان عدد مخزون الخلايا الجذعيه في جسم البني ادم بيبدا يقل. So let's back now to genetics. We always say, my name is Wiliam Amzalaaq and I am Generation Young. And some people are skeptical. I am 79 years old and they say, oh, this guy 79, why he's telling Generation Young? طيب خلينا دلوقتي يا جماعه نبدا نتكلم عن جيناس وعلاقتها بالموضوع ده. دايما لما باجي اقدم نفسي في الشركه دايما بقول لهم يا جماعه السلام عليكم، انا اسمي دكتور ويليام امزالاق وانا جيل من الشباب. فالناس تبدا تقول جيل من الشباب او كلمه جنريشن يونج، ازاي الراجل ده بيقول الكلام ده؟ ده الراجل ده عنده 79 سنه، هو بيتكلم عن مين؟ So I will explain you what means Generation Young. خليني دلوقتي افهمكم يعني ايه معنى كلمه جيل من الشباب. Generation Young is a new way of life, a new vision of aging based on solid scientific evidence. جيل من الشباب هي طريقة جديدة للحياة، وإن هي رؤية مختلفة إن أنت النهاردة تخلي الناس فعلا تعيش عمر أطول وهم فعليا ما بيحصلهمش عملية تقدم العمر على أسس علمية. I can talk hours about those scientific evidence. This is boring for you. So I try to make it more simple. أنا ممكن أقعد معاك وأتكلم ساعات الساعات عن الحاجات العلمية اللي بتقول الكلام ده والأدلة اللي بتقول على الكلام ده، ولكن خليني أقول لكم المفيد لأن أنا عارف الكلام ده ممل بالنسبة لكم، فأقول لكم باختصار. So the philosophy is this one, that regardless of our age, we need 3 things. طيب في حاجة يا جماعة كده فلسفة بتقول إن أيا كان عمرنا إيه، إن إحنا في 3 مراحل. The first thing is we want to look young as long as possible. Everybody needs that, male and woman. طيب في 3 حاجات مهمة جدا بتفرق معانا جدا ايا كان عمرنا. رقم 1 ان احنا عايزين دايما شكلنا يفضل شباب، سواء رجالة سواء ستات، على اطول وقت ممكن نفضل دايما محافظين على شكل الشباب. The second thing is we want to think young as long as possible, which means we want to have memory. We want to remember the name of all our friends and our children. We don't want to have Alzheimer's disease. طيب تاني حاجة برضو بتفرق معانا جدا ان احنا عايزين دايما نفضل برضو بنفكر بفكر الشباب وبعقل الشباب لأطول فترة ممكنة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مش عايزين يحصل لنا زهايمر او نبدأ ننسى اسامي الناس او نبدأ ننسى الذكريات الجميلة بتاعتنا، فعايزين دايما نفضل عندنا عقل وذاكرة الشباب. And the last thing is that we want to love young as long as possible, which means we want to communicate with people. We have to have a relationship with people. We want to stay at the table and talk with the others. الحاجة الثالثة واللي كلنا نفسنا فيها ان احنا دايما نبقى عندنا حب الشباب، يعني دايما نفضل على علاقة مع اشخاص جميلة، دايما نفضل بنتواصل مع الناس اللي بنحبهم، نقعد معاهم على الترابيزة، نشارك حاجات حلوة والكلام الجميل ده كله. This is Generation Young, but it's only a philosophy. If we want to put in practice, we have to make some action.
طيب ده معنى كلمة جيل من الشباب، أو يعني إيه تبقى جيل كامل بأيا كان عمرك محافظ على الشباب، ولكن دي فلسفة. دلوقتي إحنا عايزين نعرف إزاي نحول الفلسفة دي على أرض الواقع لأكشن أو لخطوات. And the action is about DNA, is just helping DNA repair, and I will explain you how we do that. والخطوة اللي احنا محتاجين نعملها ان احنا نبدأ نعمل اصلاح للتدمير اللي بيحصل لعامل الوراثة بتاعنا الدي ان اي، وازاي نقدر نساعد في عملية الاصلاح دي هقول لكم دلوقتي حالا. So why we need that? You know, cells divide all the time. زي ما انتم عارفين يا جماعة الخلايا بتنقسم دايما، على طول دايما بيحصل انقسام للخلايا في جسمنا. When cells divide, DNA also duplicate. في كل عملية انقسام خلية بيحصل عملية استنساخ لكل عامل وراثة موجود فيها الاثنين. But if DNA is damaged, also our genes are damaged. ولكن لو الدي ان اي ده فيه تدمير وفيه مشاكل، دايما برضو الجينات بتاعتنا اللي موجودة على عامل الوراثة ده بيبقى فيها برضو تدمير أو مشاكل. But our DNA contain the codes to manufacture protein. We need 200,000 protein, and we have the secret code inside. لازم تبقوا عارفين ان عامل الوراثه بتاعنا الدي ان اي مليان جينات، الجينات دي يا جماعه ليها اكواد معينه لتصنيع البروتينات في الجسم، واحنا محتاجين الاف البروتينات تتصنع في الجسم، فلما الجينات دي بتبقى مش موجوده الاكواد دي بتبقى مش متظبطه، فبيحصل خلل في عمليه التصنيع. So when codes are missing, some very important protein cannot be manufactured. فلما بيبقى النهارده الاكواد او الجينات متدمره او مش موجوده على عامل الوراثه، بيحصل ان في عمليه بروتينات، في عمليه تصنيع بروتينات ما بتتكونش اصلا من البروتينات دي. That lead to premature aging and to chronic diseases. وده بيؤدي لتقدم العمر المبكر وايضا للامراض المزمنه. But fortunately, we have a fantastic maintenance service in the body which will repair immediately in 1 second the broken DNA. ولكن جميل جدا ان ربنا سبحانه وتعالى عامل لنا نظام صيانه طبيعي موجود في جسمنا بيصلح على طول الخلل الجيني اللي موجود على عامل الوراثه في ثانيه. So why do we need genetics if nature is giving us all the tools to repair our DNA? طب يا جماعه بصراحه كده، واحنا ليه محتاجين جيناس طالما احنا ربنا سبحانه وتعالى مدينا كل حاجه تقدر ان هي تصلح الموضوع بشكل طبيعي؟ جيناس لازمتها ايه؟ So because after the years of 40, the maintenance is not so fast. So you have DNA which will be on a waiting list, and waiting list cannot be in a DNA because duplication is always. من الحاجات المهمة انك تكون عارفها ان بعد سن ال40 عملية الصيانة بتبدأ يحصل لها بطء شوية، فبتبقاش سريعة زي ما كانت موجودة في الشباب. فبيحصل ايه؟ بيحصل ان كل ثانية المفروض يحصل عملية انقسام وما بيحصلش الصيانة بشكل كافي، فبتحصل مشاكل. So this is why our concept called the Yes Enhancement System is targeted to help the maintenance service to go faster. وعشان كده جيناس عملت مجموعة المنتجات بتاعتها في صورة نظام اسمه يس أو Youth Enhancement System أو نظام العناية وتحسين الشباب، علشان يحسن عملية الصيانة سريعا جدا لعوامل الوراثة والدي ان اي بتاعت جسمنا. So from that we build a complete line of product which we have plenty more than what the pictures is showing. ومن هنا جات لنا فكره ان احنا نبدا خط انتاج منتجات طبيعيه لمساعده الجسم دايما على ان هو يحافظ على موضوع الشباب ده. وبعض الصور قدامكم، ولكن مش كل المنتجات موجوده على الصور اللي قدامكم. Reserve is the first product, number one, that probably you will all know and have in your country. رقم واحد ويمكن من اهم المنتجات هو منتج الريزيرف، وانا متاكد ان كلكم عارفينه وكلكم موجود عندكم في الدوله بتاعتكم. Reserve is a combination of 9 fruits or 9 extract of fruits which have a very special benefit. منتج الريزيرف هو مجموع من 9 فواكه طبيعية جدا ليها فوائد مهمة جدا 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 للجسم. So they all are antioxidants, which mean they repair DNA because they're trying to fight against oxidation. كلهم يا جماعه فواكه بنسميها فواكه مضاده للاكسده، اللي هي بتساعد في عمليه ترميم الصيانه بتاعه العوامل النمو بتاعتنا او الدي ان اي بتاعنا، فمن الحاجات المهمه جدا لجسمنا. But they have other benefit.
You see, they may improve by one ingredient may improve longevity by itself. عندها فوائد كتيره جدا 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 يا جماعه المنتج ده. عايز اقول لك ان كل حاجه فيها ممكن حاجه واحده بس موجوده في المنتج ده ممكن تغير فكره الصيانه بتاعه الجسم بالكامل وتحافظ عليك شباب دائم. Do you know that if we eat less, we can live longer? If we eat 40% less in terms of calorie, we can live 30% more. عارفين يا جماعه ان في حاجه بتقول ان انت لو قللت من اكلك عمرك هيزيد ان شاء الله. يعني في مقوله بتقول انك لو قللت الاكل اللي انت بتاكله بنسبه 40% فالنهارده ان شاء الله هتعيش زياده بنسبه 30%. Why? If we eat less, we can live longer. You know, my mother, when I was a young guy, will always told me, William, eat, eat, eat. Now we are going to tell them, no, don't eat, don't eat, don't eat. ازاي يا جماعه الكلام ده؟ ازاي بتقولوا الكلام ده؟ يعني انا دايما يا ويليام من ساعه ما انا كنت صغير امي كانت دايما تقول لي يا ويليام كل، يا ويليام كل، يا ويليام كل. دلوقتي انت عايز تقول لي يا ويليام ما تاكلش ما تاكلش ما تاكلش، ازاي يعني؟ Why? You know, then we have to go back to our gene. You know that we have between 20 and 30,000 genes in each chromosome, and they're not supposed to work all together at the same time. نرجع تاني للنقطة بتاعتنا وهي نقطة الجينات بتاعتنا. وانتوا يا جماعة عارفين ان احنا عندنا اكتر من 20 ل 30 الف جين على كل كروموسوم او كل عامل وراثة، وكل الجينات دي ما بتشتغلش مع بعض في نفس الوقت. You know, only 10 or 5% of the total genes are working full time. All the other are working on demand, and some will never wake up in our life. في تقريبا 5 بيشتغلوا في اللحظة دي، في بعضهم الآخر بيكون تحت الطلب أو مستني إن هو يجي عليه الدور، وفي كتير جدا وآلاف ما بيشتغلوش وعمرهم ما بيشتغلوا، وجينات بتفضل نايمة ملهاش أي فايدة على عامل الوراثة بتاعنا. Unless we are in danger. And then when we are in danger, some very special genes suddenly wake up. We call them survival genes. إلا لو حصل لنا حاجة اسمها مرحلة الخطر والجسم حصل له خطورة، ساعتها بتبدأ جينات تصحى على عامل الوراثة بتاعنا بنسميها جينات البقاء. We call them the sirtuin genes, and they are producing sirtuin protein or sirtuin enzyme, which have for the role to as bodyguard around DNA to protect the DNA in case of danger. بنسميهم يا جماعه سيرتوين جينز او جينات السيرتوين، وبتطلع نوع معين من البروتينات اسمها السيرتوين ونوع معين من الانزيمات اسمها السيرتوين، ودي دورها ان هي تعمل زي البودي جارد، ان هي تحافظ على عامل الوراثه بتاعنا في وقت الخطوره. The problem is that starving all our life is not practical. So, you know, scientists try to find in nature if we can find an ingredient which can mimic calorie restriction without starving. الفكره كلها يا جماعه ان الجينات اللي بتحافظ على الدي ان اي بتاعنا دي بتطلع في وقت الخطر، اللي هو وقت لما بيبقى فيه الجوع الفظيع او ان انت الاحساس بالجوع. ولكن الفكره ان انت تبقى جعان طول حياتك او حاسس انك جعان، الموضوع ده مش منطقي جدا. فابتدوا العلماء يشوفوا مواد طبيعيه تقدر تدي للجسم نفس الوقت بتاع كانه جعان من غير ما يكون فعلا جعان. And you know what? They find it the first time in the red wine. There's in the red wine, sorry, there is a family of chemicals called the polyphenol. طيب خلينا نتكلم يا جماعه ان على النبيت الاحمر. ليه دايما الناس بتقول ان النبيت فيه منه بعض الفوائد؟ لان النبيت الاحمر فيه عيله اسمها البوليفينول. So don't worry, we are not using alcohol in reserve or wine in reserve. ما تقلقوش يا جماعه، احنا ما بنستخدمش خمور او كحوليات او نبيت في منتج الريزيرف، ما حدش يقلق من الموضوع ده. We are the first time we extract resveratrol from the skin of the red grape. احنا بنستخرج ماده اسمها ماده الريزفيراترول من قشره العنب الاحمر. And now we are also extracting from a plant called Polygonum cuspidatum, which gives the same amount of resveratrol than grapes. ودلوقتي يا جماعه برضو بنستخرج ماده الريزفيراترول من نبات اسمه زي ما هو قالوا كده الكوليجونم مش عارف ايه، وده بيدي نفس نسبه الريزفيراترول اللي بيطلعها العنب الاحمر.
So what happens if you give those type of product? You will activate the gene of sirtuins. طب ايه اللي بيحصل يا جماعه؟ انك لما بتاخد الريسفيراترول بقى الماده دي بتبدا ان هي تشغل في جسمك الجين بتاع اللي هو الخطوره اللي هو بنسميه جين الستروين. Now, if you activate sirtuin gene, you will feel like Zorro, like Superman. You will mean you have fantastic power because everything is boosted in your body. لو الجين اللي اسمه السيرتوين اشتغل في جسمك لما بتاخد الريسفيراترول انت هتحس ان انت زورو، هتحس ان انت سوبرمان، لان ساعتها الجين بتاع الحمايه بتاع جسمك كله اللي بيشتغل في وقت الخطوره اشتغل ودلوقتي بيحافظ وبيصلح جسمك كله. So what are the health benefits of reserve? ايه الفوائد الصحيه يا جماعه لمنتج الريزيرف؟ The first one, of course, is to increase endurance. ايه رقم واحد هو ان هو بيعلي قدره التحمل. The second, to increase energy availability in the muscles. رقم 2 ان هو بيزود الطاقه بتاعه جسمك خاصه في العضلات. To improve muscular strength. بيعلي قوه العضلات بتاعتك. To reduce muscular fatigue. بيقلل الارهاق العضلي. You see, to increase energy in this very special power battery that we have in our cells called mitochondria. بيزود يا جماعه انتاج الطاقه بتاعتنا في بطاريه الطاقه اللي موجوده في الخلايا بتاعتنا اللي هي اسمها الميتوكوندريا. To improve muscular coordination, which is very important for all people. بيزود وبيظبط التناغم العضلي ودي حاجه مهمه جدا للناس كلها. To increase focus and memory. بيحسن الذاكره والتركيز. To improve fat regulation because energy is spending more. بيحسن عمليه حرق الدهون لان احنا بنوفر الطاقه اكتر. To reduce inflammation. بيقلل الالتهابات. Who can take it? Every one of you can take it, including your pets and your kids. مين يا جماعه ممكن ياخد المنتج ده؟ اي حد يا جماعه ممكن ياخده، ايا كان، ممكن يكون باباك، مامتك، اطفالك، حتى ممكن الحيوانات الاليفه بتاعتك. You can take 1 to 3 sachets per day at any time in a day. ممكن تاخد من كيس ل3 اكياس في اليوم في اي وقت في اليوم، مش مرتبط مع اي حاجه معينه. That's one. Number one, DNA damage, we get reserve. ده اول منتج وهو منتج بيحافظ جدا على الجسم من الدمار بتاع الدي ان اي بتاعنا وهو منتج الريزيرف. Telomere shortening, we have finity. طيب بالنسبه بقى للمشكله رقم 2 بعيده عن مشكله دمار الدي ان اي هي الاسر بتاع التلومير. عندنا منتج ليه اسمه منتج الفينيتي. Now you remember I told you that telomere was shortening all the time during division. Yeah, you remember that. فاكرين يا جماعه من شويه كده كنت بكلمكم ان التلومير بيقعد يصغر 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 لغايه لما يخلص؟ فاكرين الموضوع ده في عمليه انقسام الخليه؟ انا فاكر انكم فاكرين. Now except in 2 very special cells which call it reproductive cells, which are spermatozoid for the male and ovula for the woman. ما عدا في خليتين ما بيصغرش فيهم التلومير وهي الخلايا بتاعه الخلايا التناسليه عند البني ادمين وهي اسمها خلايا السبرماتوزويدز بالنسبه للرجال والاوفيول او البويضه بالنسبه للسيدات. In those 2 cells telomere will never shorten. بالنسبه يا جماعه لخلايا الحيوان المنوي وخلايا البويضه ما بيحصلش ان التلومير بيصغر ابدا ابدا ابدا. Because inside they have a very special protein, a very special enzyme, we call it telomerase. لان في الخلايا يا جماعه دي بيبقى عندهم بروتين معين، انزيم كده مخصوص اسمه انزيم التلوميريز. Now this enzyme will rebuild the telomere each time it's shortened like a brick. Every time it's shortened, rebuild it. Rebuild so all the time. التلوميريز يا جماعه ده انزيم قوي جدا، ان كل ما بيحصل عمليه ان التلومير يبدا يصغر والجينات تبدا تفقد منه يبدا يرجعها تاني، كل ما تبعد ترجعها، كل ما تروح يرجعها، كانك بتبني حجاره. Now the question was that okay, we have that in only these 2 cells. What about the other one, the 60 trillion cells that we have? Why we don't have telomerase?
السؤال بقى يا جماعه هنا مهم جدا. طب ده بيحصل في الخليتين دول، في خلايا الجهاز التناسلي. طب بالنسبه بقى لل 60 تريليون خليه الباقيه اللي في جسمنا كله، ليه ما عندناش انزيم التلوميريز ده موجود فيها؟ Yes, we have telomerase, but it's inactivated, it's sleeping. في الفعل يا جماعه كل الخلايا اللي في جسمنا عندنا فيها انزيم وبروتين التلوميريز، ولكن البروتين والانزيم ده بيبقى نايم، بيبقى مش فعال او مش شغال. Why is sleeping? We don't know. Ask him. We don't know yet. ليه الانزيم ده يا جماعه مش شغال في الخلايا دي وليه نايم؟ والله العلم لسه ما يعرفش لغايه دلوقتي ليه، دي قدره ربنا. Now, again, scientists try to find out if we can activate this telomerase which is sleeping all the time. وابتدى العلماء يدوروا ويفكروا عن ايه اللي ممكن يعملوه علشان يبداوا يصحوا ويشغلوا انزيم التلوميريز اللي نايم في بقيه الخلايا اللي في جسمنا كله. And they find a plant in China called Astragalus membranaceus, and they extract from the plant a very special things called TA65, which we have infinity. لغايه لما العلماء اكتشفوا يا جماعه نبات من اهم النباتات الموجوده في الصين، نبات اسمه الاستراجلاس ميمبرانيجيوس، مش عارف ايه النبات ده يا جماعه، بيطلعوا منه ماده اسمها TA65، ودي ماده موجوده عندنا في منتج الفينيتي. And then when we give finity, we are activating the gene called TRT of the genes of the telomerase. اول ما بنستخدم منتج الفينيتي، ماده TA65 بتبدا تدي زي تنبيه وتشغل الانزيم التلوميريز اللي موجود في الخلايا النايم، تبدا تشغله تاني. So what happened when you start using finity? طب يا جماعه ايه اللي بيحصل بقى لما بنبدا نستخدم منتج الفينيتي؟ So slowly telomere will start to relent slowly, not overnight, but it will start, cells by cells, okay? يا جماعه دلوقتي بيحصل عمليه ان التيلوميرز اللي حصلت ان هي فقدت تبدا ترجع تاني ببطء. الموضوع ما بيتمش بسرعه، بيبدا ببطء يرجع تاني، زي ما عمليه الفقدان بتاع التيلوميرز بالراحه بيرجع برضو بالراحه ببطء بناء التيلوميرز اللي فقدت تاني في الخلايا. And cells start to divide again. ومن هنا تبدا عمليه الانقسام الخلايا بشكل صحي تاني. So finity is made of TS65, but many other ingredients, almost 12 other, are inside, which make finity one unique product. فمنتج الفينيتي الماده الاساسيه فيه هي ماده TA65، ولكن برضو في اكتر من 12 ماده ثانيه مهمه جدا موجوده في منتج الفينيتي، فده بيخلي منتج الفينيتي منتج فريد جدا جدا من نوعه. So what are the visible benefits that you can see within 3 months, not the one that you can see in 40 years? طب سؤال مهم جدا، انا لما استخدم الفينيتي في خلال 3 شهور ايه النتائج الملموسه اللي اقدر اشوفها بعيني؟ مش بتكلم على نتائج العمر الطويل ان شاء الله، ولكن بتكلم في 3 شهور اقدر اشوف بعيني ازاي تحسن مع الفينيتي. Now the most interesting benefit is on the immune system. اهم حاجه واقوى حاجه للفينيتي ويمكن رقم 1 هي فايده الفينيتي لجهاز المناعه. Now let me explain you. Immune system is our army, and this army is working 24 hours a day. And when an army fights, there is always people who die from the army. Okay? يا جماعه الاميون سيستم او جهاز المناعه في جسمنا ده عامل زي الجيش، والجيش ده يا جماعه بيخش حروب كل يوم، فلما بيحصل عمليات الحروب بيحصل عمليه ضحايا او في ناس بتموت. نفس الكلام بيحصل في حروب جهاز المناعه ضد الامراض في جسمنا كل يوم. فبيحصل ايه؟ بيحصل ان في حاجات بتموت، في خلايا وحاجات بتموت في الحرب دي. So what happened? The body tried to rebuild those cells and will multiply the division and the division. And when you multiply division, you make telomeres shorter and shorter and shorter. That's why these cells get very quickly dying, because the telomeres shorten very fast. طيب ليه يا جماعه خلايا المناعه بتموت بسرعه من عمليات الحروب دي؟ لان الخلايا دي بتبدا تتضاعف بسرعه جدا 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 جدا، الجسم بيبدا يزود في عددها عشان محتاجها عشان الحرب اللي هو بيخشها. وزي ما احنا عارفين ان كل عمليه انقسام خليه بيحصل ان التلومير على عامل الوراثه بيصغر، فعشان عمليات الانقسام السريعه دي التلومير بتاعها بيصغر بسرعه وبتموت بسرعه بعد كده خلايا المناعه.
So we analyze the lymphocytes, you know, and we find out that we have more lymphocytes, which means that probably the telomere shortening is delayed because of the TS65, and then we have a stronger immune system. لو انت النهارده عملت تحليل لحاجه اسمها الليمفوسايتس، ودي خلايا تبع خلايا المناعه، هتحس ان في اختلاف بعد 3 شهور من عمليه التحليل بتاعك، ان بقى في نسبه عاليه من الليمفوسايتس موجوده، ان الخلايا مش بتموت بسرعه بتاعه المناعه في جسمك، فده معناه ان الفينيتي او منتج الفينيتي شغال بشكل فعال جدا معاك. 3 شهور هتلاقي الليمفوسايتس بتاعتك نسبتها ما قلتش زي طبيعه الجسم العاديه. So you give 2 in the morning, 2 in the evening. This is largely enough to stop or to delay telomere shortening. طيب حاجة مهمة جدا، ان احنا بنستخدم 2 الصبح و2 بالليل علشان نبدأ النهاردة نقلل او ان احنا نمنع عملية التلومير ان هو يبدأ يصغر. So no need for the children which have full length telomere, or no need for young people which should still have 2 long telomeres. Only starting to the age of 30, 35, you can start to take this product, unless you want to take it for other reasons. طيب مهم جدا انك تكون عارف ان المنتج ده يا جماعه ملوش لازمه للاطفال ان هم يستخدموه، لان الاطفال اصلا عندهم التلومير حلو جدا وطويل جدا، ما عندهمش المشكله، لغايه حتى الشباب بيبقى عندهم برضو التلومير لسه طويل وشغال، لحد سن ال 30 35 بتبدا المشكله، من هنا ببدا اخد الفينيتي، الا اذا في مشكله معينه فانا محتاج المنتج ده تحديدا. So we have DNA damage, we have reserve, telomere shortening, we have finity. The third one, yet you don't have it, that's what I will not talk about, is Blue for stem cells. طيب احنا اتكلمنا على ان مشكله التدمير اللي بيحصل للدي ان اي بتاعنا، واتكلمنا ان العلاج ليه هو الريزيرف، واتكلمنا على مشكله ان التلومير بيصغر، واتكلمنا ان العلاج ليه ان هو الفينيتي، واتكلمنا على المشكله الثالثه بتاعت التقدم العمر وهي نقص الخلايا الجذعيه اللي موجوده في جسمنا، وللحاجه دي تحديدا بنستخدم منتج اسمه الريفيتا بلو. And very quickly, Revita Blue will increase the mobilization of the stem cells from the red bone marrow, and this is very healthy. مهم جدا كده وسريعا هقول لك ان الريفيتا بلو هو بيعمل ايه؟ بيزود عمليه افراز الخلايا الجذعيه من النخاع العظمي بتاعنا للدم، ودي حاجه مهمه جدا علشان جسمنا. Now let's go for the last product because we don't have to see all the product. I want to share with you the story of the serum in the luminous light. طيب خلينا نتكلم دلوقتي معاكم عن اخر منتج هنتكلم عليه النهارده، مش محتاجين ان احنا نتكلم عن المنتجات كلها النهارده، ولكن انا عايز اشارك معاكم قصه منتج من المنتجات المهمه جدا، وهو السيرم بتاع مجموعه ليوميناس. Luminous have been designed and created by Dr. Nathan Newman from USA, from Beverly Hills, California. السيرم بتاع مجموعة ليوميناس والمجموعة كلها تم تصميمها وتصنيعها من قبل دكتور ناثان نيومان، وهو دكتور في بيفرلي هيلز في ولاية كاليفورنيا. So Dr. Nathan Newman is a plastic surgeon and a dermatologist, and he practiced his art in Beverly Hills, and he became the pioneer of stem cells technology for the face in cosmetic. خليني اقول لكم ان دكتور ناثان نيومان هو دكتور تجميل مهم جدا ومشهور جدا، وبرضه دكتور جلديه مهم جدا ومشهور جدا، والنهارده الراجل ده يا جماعه ليه ابحاث كتيره وحاجات كتيره وتجارب كتيره، وهو يعتبر الرائد واللي بدا مجال العلاج بالخلايا الجذعيه في بيفرلي هيلز في امريكا، وهو يعتبر اشهر واحد في امريكا بيستخدم الخلايا الجذعيه لمشاكل الوش. So what happened is when stars they want to get out of their wrinkle, they could see him. He's taking some fat, liposuction. From the fat, he's extracting the stem cells. We have plenty of stem cells in the fat, and re-injecting in the face or in the body.
اللي بيحصل ان لما بيروحوا له الناس العياده علشان خاطر عندهم تجاعيد او مشاكل في وشهم، الراجل ده بيعمل ايه؟ بيعمل عمليات شفط للدهون من الجسم اللي هي عمليات اللايبوسكشن بنسميها، تمام؟ عمليات شفط للدهون من الناس دي، وبيبدا بعد كده بيستخرج من الدهون يا جماعه، طبعا الدهون فيها خلايا جذعيه كتيره، بيستخرج منها الخلايا الجذعيه وبيبدا يحقنها تاني في الجسم في المناطق اللي فيها مشاكل ومحتاجه الخلايا الجذعيه. So after surgery, after this simple surgery, they give them a bottle of serum, say, look, you have to put that every day, 3 times a day on your face. بعد اي عمليه جراحيه عنده بتحصل في العياده، بيدي اي شخص طالع من العياده السيرم ده، بيقول له انت لازم تستخدمه بعد العمليه على اثار الجروح 3 مرات في اليوم. We thought, or Randy Race thought, that this bottle was full of, of the cells, the stem cells. It's not true. There is no stem cells inside. في يا جماعه اكذوبه، وفي ناس كده متخيله ان ازازه السيرم اللي هو بيديها لهم دي مليانه خلايا جذعيه، ولكن ده مش حقيقي يا جماعه. الازازه دي ما فيهاش خلايا جذعيه جواها. Because stem cells cannot survive outside of their environment because they are living cells, living. لان يا جماعه الخلايا الجذعيه ما تقدرش تعيش بره البيئه بتاعتها الا في ظروف معينه، لان هي خلايا حيه، فهي مش حاجه تقدر تعيش في ازازه. But the good news is that everything which is in the bottle is produced by the stem cells. طيب ده كان الخبر الوحش، ولكن الخبر الحلو ان كل حاجه وكل مكون موجود في ازازه السيرم تم تصنيعه واستخراجه من الخلايا الجذعيه. Let me explain you. Stem cells have 3 targets. The first one is they duplicate like crazy. They multiply. The second one is they differentiate, which means that they can become any kind of cells. And the third, they release molecules, we call them the growth factors. طيب خليني افهمك ان الخلايا الجذعيه ليها 3 حاجات بتعملها. اول حاجه هي عمليه التضاعف، ان هي ممكن تتضاعف وتزيد في العدد بتاعها. رقم 2 عمليه التمحور، او ان هي تتغير لخليه جديده، ان هي ممكن تبقى خلايا جذعيه تبقى تتحول لخليه جلد او خليه عضلات او خليه عظم. رقم 3 وهي فكره ان هي تفرز ماده معينه احنا بنسميها عوامل النمو. So this is what we understood, growth factors. ده اللي احنا فهمناه دلوقتي، فكره عوامل النمو. So what Dr. Newman do, he's extracting stem cells either from human adipose tissue or from plants. They are the same, and he's mixing all that. طيب اللي بيعمله دكتور ناثان نيومان ان هو بيبدا يستخرج الخلايا الجذعيه من طبقه الدهون عند البني ادمين، وبيبدا النهارده ياخدها في المعمل عنده يستخدمها في الابحاث بتاعته. So he let them grow in a very special nutritional gel for 2 weeks. بيعمل لهم مزرعه في المعمل بتاعه بحيث ان الخلايا الجذعيه تقدر تعيش بره الجسم في المعمل لمده 2 أسبوع. During this time, those stem cells, whatever from plant or from human, they will release molecules inside the gel. They are the growth factors that they are releasing there. طيب في الوقت بقى بتاع الاسبوعين ان الخلايا الجذعيه دي موجوده في المزرعه، سواء الخلايا الجذعيه اللي طالعه من طبقه الدهون عند البني ادمين اللي بيستخدمها في مجموعه اللوميناس، او طبقه الخلايا الجذعيه اللي طالعه من النباتات اللي بيستخدمها في منتج تاني. الحاجات دي كلها بتبدا تطلع في الوقت ده حاجه اسمها عوامل النمو بتاعتنا. So after 2 weeks, he take out the stem cells. We don't need anymore. We keep only the growth factor inside this gel, and this is the serum. بنبدا بعد اسبوعين يا جماعه خلاص مش محتاجين الخلايا الجذعيه، كل اللي محتاجينه عوامل النمو اللي طلعت، وعوامل النمو دي بنسيبها في الازايز بتاعت السيرم اللي هو الجل بتاعنا. So what these growth factors are doing? طب عوامل النمو دي يا جماعه بتعمل ايه؟ يعني ايه قصتها؟ No, those growth factors are called signaling molecules. They're giving order to the cells. They enter in the cells and they give them order. اللي يا جماعه العوامل النمو دي بنسميها اللي هي بتدي اشارات للخلايا، بتخش يا جماعه عوامل النمو على الجلد بتاعنا تدي اشارات وتدي اوامر للخلايا اللي جوه جسمنا. They enter in the cells, in the skin cell, and said, please repair, please maintain, please refresh.
بترجع تخش يا جماعه على الجلد بتاعنا، تقول لها لو سمحت لو سمحت غير لنا الجلد الجديد، لو سمحت حافظ على الخليه دي، لو سمحت جدد الخليه دي. And then after that, the signal, not the molecule, the signal go all around the other cells. وساعتها اول ما الاشاره بتبدا تخش يا جماعه، الاشاره دي بتبدا تتنقل لكل الخلايا. And also the signal go deep in the dermis, and in dermis what we have elastin and collagen. This is where the business of wrinkle is. بتبدا يا جماعه الاشاره دي تمشي عميق جدا في الجلد، وبتعدي الطبقه الخارجيه للجلد وبتوصل للطبقه الداخليه اللي احنا بنسميها طبقه الديرمز او الطبقه الداخليه للجلد. وهنا الاشاره دي بتوصل لحاجه مهمه جدا موجوده في الطبقه دي في الجلد، هي اسمها الكولاجين والالاستين، اللي هم بيعملوا التجاعيد لما بيبدا يحصل مشكله فيهم، وده دور اليوميناس النهارده في علاج التجاعيد. This is how the serum work. ودي طريقه الشغل اللي بتاع السيرم على الجسم بتاعنا. Well, we are coming now to the conclusion, and I want to go back to what's happening today. خلينا نوصل لاستنتاج كده النهايه، وعايز اقول لكم تاني نرجع للنقطه الاولانيه اللي اتكلمنا فيها، ايه اللي بيحصل النهارده في جسمنا. You know, today we are faced with something very, very serious, and we have no treatment for the moment. We have no vaccine for the moment. We just have to stay at home. What can we do a little more to be protected against this coronavirus? طيب دلوقتي يا جماعه العالم كله بيمر بازمه قويه جدا، وهو وباء مرض الكورونا. ولغايه النهارده الناس ما وصلتش يا جماعه لعلاج للمرض ده او مصل للمرض ده. فالنهارده الموضوع ده احنا ما فيش في ايدينا اي حاجه نعمله غير ان احنا نقعد في البيت. ولكن انت من ناحيتك ممكن تقدر تعمل ايه تاني عشان تحسن المناعه بتاعت جسمك وتحمي نفسك اكتر من المرض ده. 95% of the people who get in touch with this virus doesn't even feel nothing. They have no symptom and thing because they have what? They have a healthy immune system. 95% يا جماعه من الناس اللي بتتعرض للفيروس ده يا جماعه ما بيظهرش عليهم اعراض للفيروس ده. ليه؟ ده لان عندهم جهاز المناعه بتاعهم قوي جدا وصحي جدا. So we have to make some choice in life, and today we are facing with very important choice to make. فلازم تعمل اختيارات صح النهارده في حياتك، والنهارده احنا لازم ناخد بالنا من اختياراتنا جدا في الوقت ده. Now we know that improving our lifestyle, which means nutrition, exercise, and stress management, can enhance, multiply by 10 the efficiency of the immune system. لو احنا النهارده ركزنا على اسلوب الحياه بتاعنا وركزنا على التغذيه الصح، وان احنا نمارس الرياضه، وان احنا نقلل القلق والاسترس عندنا، الموضوع ده يا جماعه بيضرب جهاز المناعه في 10 في قوته وصحته للجسم بتاعنا. So we have also to use sparingly whatever you can. You have to use antioxidant nutrient and antioxidant food supplement like Reserve. لازم في الوقت ده تحديدا برضو تبدا تهتم جدا انك تدخل جسمك وتاكل فواكه كتيره مضاده للاكسده واكل مضاد للاكسده، الى جانب برضو منتجات جناس زي منتج الريزيرف كمنتج مضاد للاكسده قوي جدا انك تستخدمه دلوقتي في الفتره دي. We have to help the telomeres not to shorten too fast. And this is why we have to take some product in order to get the immune system the capacity to rebuild very quickly. برضو يا جماعه لازم نحافظ على ان التيلوميرز بتاعتنا ما تقصرش بسرعه، وعشان كده لازم نبدا نستخدم منتجات تحسن المناعه بتاعتنا واكل يحسن المناعه بتاعتنا عشان يسرع عمليه بناء التيلومير المفقود تاني. If you want, you can add to your regimen some very good mushroom who have fantastic target on immune system like the one that I'm showing you. You have a choice. You can take all together. You can find that in herbal store. But shiitake, maitake, reishi, shaga, turkey, all that is very good for immune system. من الحاجات برضو يا جماعه في الاكل المهمه جدا لجهاز المناعه وهو المشروم، اللي هو فطر المشروم اللي بيتاكل. فيه انواع مختلفه من المشروم اللي هو اتكلم فيها او قال اساميها وموجوده على الشاشه، وممكن تلاقي الكلام ده موجود في المتاجر وتقدر تستخدمه، حلو جدا لجهاز المناعه.
And you have to have social distancing, you know that, no less than 2 meters between everybody except in your own family at home, of course. وحاجه مهمه جدا جدا ان احنا لازم رقم 2 ان احنا نحافظ على مسافه بيننا وبين اي شخص على الاقل 2 متر بيننا وبين اي شخص، الا طبعا في البيت مع عيلتك اكيد يعني. You have to know and to learn how to wash your hands. It's an art. You have to do the two face and between the finger. مهم جدا انك تغسل ايديك وتتعلم فن غسيل الايدين الصح عشان خاطر تغسل ايديك بشكل قوي، ولازم تعمل وشين بتوع الايد بتاعك، الوش والظهر وما بين الصوابع. Thank you very much for listening to me, even if it was a long hour. Thank you very much, Mr. Translator. Seeing you, you like very good, you know, with your hands, you was doing exactly what I was doing. Thank you very much. Shukran to everybody. Thank you, دكتور ويليام. شكرا لكل الناس النهارده ان هي قعدت سمعت معايا الساعه الطويله دي، مع انها كانت ساعه طويله ومحاضره كبيره جدا. شكرا جدا ليكم انكم كنتوا موجودين معانا النهارده، ومعاك للدكتور اسلام وصفي.